فتشت عن ابن السندي فلم أجده لا في السند ولا في الهند كما يقول المثل، مع أن هذين البلدين كانا مصدرين لأجمل الهدايا والنفائس. وأخيرا وجدناه في المنتدى الثقافي كأجمل وأثمن هدية تعرفنا عليها. بدك بعد علي السندي الشاعر الموهوب الذي سيتحفنا بآخر ما عنده من هدايا ونفائس وقصائد من الوجدان. تفضل علي السندي. أنا شاعر. أيوة. حسيتكم أنتم. أنا شاعر رغم انعدام شعوري. نعم. متواضع رغم التضاح غروري. متيقن رغم الشكوك بأحرفي. متشعشع رغم انطفاء النوري. مساء شعري مساء الجمال أيها الأحبة، لن أطيل عليكم. فهناك فقرة موسيقية ويجب أن نفرغ قاعة المتحف قبل الساعة 9 إلا 5 دقائق. اليوم أحاطوني بثلاث زهرات لثلاث بلاد عزيزة علي، وطبعا محورها درويش. فماذا أقول؟ فلتخبروا شام الإبا وعراقي أني أسير الحزن والأشواق، ولتخبروا لبنان أني مدنف قد أتقنت نار النوى إحراقي. وإذا ذكرتم قدسنا فلتعلموا ذا عشقها وسط الحشاشة باقي. أنا المنفي من ذاتي، وفي دمعي حكاياتي، يسيل الدمع أنهارا وتجري فيه أبياتي. أنا المنفي من وطني، بقلبي خالد شجني، قضيت العمر بالحزن وتذبحني مسراتي. أنا الأحزان في شعري كما الأسرار في البحر، دمائي للسماء تسري وترفضها سماواتي. أنا جرح من الماضي، وبي نزف وأمراضي، تحولني كأنقاضي وتكتب لي نهاياتي. أنا المذبوح في المنفى، عيل الروح لا أشفى، فجرح البعد لا يخفى، جلي باحتضاراتي، جلي باحتضاراتي. أنهي بهذه القصيدة أهديها للدكتور علي عجمي الذي يحب القوافي الصعبة. هو رجل القوافي الصعبة. متصوفا جئت الهوى درويشا، وشربت كأس مدامة لأعيشا. شيخي ذراع وأحرف ظمآنة صلت لتمنع خمرنا التعطيشا. كالظل صرت ولا ممات يحدني، لا أختشي صدا ولا تهميشا. متوحد بالنور كلي مشرق، وبنيت لي سر الضياء عروشا. وكتبت بالدمع السقيم حكايتي، ورسمت آهات الفراق نقوشا. ثمل النديم بسكرة بنشوة من أحرفي، ثمل النديم بنشوة من أحرفي، وأتى يلملم سكرتي مدهوشا. فرأى الفؤاد ممزقا في غربة، ودما يسيل على الثرى مفروشا. في حانة الأشعار نعشي مهمل، يا للمصاب إذا غدوت نعوشا، يا للمصاب إذا غدوت نعوشا. والسلام عليكم.